اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب الشفيع الرؤوف الرحيم الذي أخبر عن ربه الكريم أن لله عز وجل في كل نفس 100,000 فرج قريب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، وأصلح لي في ذريتي، وأصلح لي بفضلك في ذريتي، وأصلح لي بفضلك في ذريتي. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأصلح لي في ذريتي. اللهم يا موفق الطائعين وفق أولادنا لما تحبه وترضاه. اللهم اجعل أولادنا حماة لأوطاننا، اللهم اجعل أولادنا بناة لأوطاننا. اللهم افتح لهم وافتح بهم وافتح عليهم يا رب العالمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وقل رب ارحمهما رب ارحمهما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اجز والدي عنا خير الجزاء. اللهم اجز والدينا عنا خير الجزاء. اللهم اجز أمنا عنا خير الجزاء، واجز أمهاتنا عنا خير الجزاء، واجز آباءنا عنا خير الجزاء. اللهم اجز والدينا عنا خير الجزاء، وارحمهما يا رب العالمين بفضلك وإحسانك وجودك وعطائك يا أكرم الأكرمين. هذا دعاؤنا لأولادنا، وهذا دعاؤنا لآبائنا وأمهاتنا، فتقبله منا. اللهم لا تخزي آباءنا، اللهم لا تخزي أمهاتنا. اللهم آنسهم في قبورهم واجعلها عليهم روضة يا رب العالمين، وأدخل عليهم من رحمتك وحنانك وعفوك كرما وجودا ومنا يا أكرم الأكرمين. واجعل أولادنا امتدادا وعملا صالحا لنا بتوفيق منك وعون منك يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.